سورة اللهب مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. تابا زبر تب، باتا زبر بت، تبت يا زبر يا، تبت يا، دال ألف زبر دا، تبت يدا، همزة زبر أ، تبت يدا أ، با يا زير بي، تبت يدا أبي، لام زبر لا، ها زبر ها، لها، با ودو زير بيو، لها بيو، وو زبر و، لها بيو و، تابا زبر تب، لها بيو وتب، با زبر با، لها بيو وتب، وقف تبت يدا أبي لهب وتب، ميم ألف زبر ما، همزة غين زبر أغ، ما أغ، نون كرا زبرنا، ما أغنى، عين نون زبر عن، ما أغنى عن، ها بشه، ما أغنى عنه، ميم ألف زبر ما، لام بشلو، مالو، ها ألتا بشه، ماله، واو زبر و، ماله و، ميم ألف زبر ما، ماله وما، كاف زبر ك، سين زبر س، كس، با زبر با، كسب، وقف ما أغنى عنه ماله وما كسب، سين زبر س، يا صاد زبر يص، سيص، لام كره زبر لا، سيصلى، نون ألف زبرنا، سيصلانا، راد زبرا، سيصلى نارا، ذال ألف زبر ذا، تا زبرت، ذات، لام زبر لا، ذات لا، ها زبرها، ذات لها، باد زر بن، ذات لهب، وقف سيصلى نارا ذات لهب، وميم زبر وم، را زبر وامرأ، همزة زبر أ، وامرأة، تابشت، وامرأة، هاء التابشه، وامرأته، وقف وامرأته، حاميم زبر حم، ميم ألف زبر ما، حما، لام زبر لا، حمال، تلام زبر تل، حمالة، حا زبر حا، حمالة الحا، طا زبر طا، حمالة الحطا، با زير بي، حمالة الحطب، وقف وامرأته حمالة الحطب، فا يزر في، جيم يزر جي، في جي، دال زر دي، في جيد، ها ألف زبر ها، في جيدها، حابا زبر حب، في جيدها حب، لام ميم دو بشلم، في جيدها حبل، ميم ميم زي ميم، ميم زبر ما، ميم، سين زبر سا، ميم مسا، دل زرد، ميم مسد، وقف في جيدها حبل من مسد.